دمبر تقيل قدر هو خير طبعا غير خدا دې څنګه دوه نه چې پور دې او چوپ دې پرې کم خانو خدا به کرا واله ينزل ربنا كل ليلة للسماء قليلا قررتني وجه تنرى في أشياء إذا مصر إمام ترمذي قال التشريح قليلا أو ما بكسلور مذهب رسول نبي أسيق روشتي وجهه لو ربنا تيجي روشتي بوجهه امام سے باندې اعتراض جمعي د خلق القرآن قائل د خطیب بغدادي خپل تاریخ ویلي اته لیکلي چې مطلب شی باندې کوئی څه جبلي لا بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا ابو سعد قال حدثنا ابي قال حدثنا عبد العزيز بن سعيد قال حدثنا انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال النبي الله صلى الله عليه وسلم الى المدينه وهو بمنارات وهو الشيخ يوسف النبي الله صلى الله عليه وسلم شاب لا يوسف قال الذي بين الرجل امامك فيقول يا من هذا الرجل الذي بين يديك فيقول هذا الرجل يعني الطريقه يهديني السبيل تنكري توريه ولا كان يسوع پیغمبر علیہ السلام ته ضرر نه رسي يهديني السبيل وخلق وجه دا جودا فرق لار وضاحه او مراد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تو سبيل الجنة أغلى خيرها. قال يوم الحج وأنه لما يعني البيت لما يعني السبيل يوم الذين خيرها تسابوا فكذا وجبت تقدمهم فقال يا رسول الله على الرجل فذلك بما قد سأل النبي الله صلى الله عليه وسلم الله لا خير يا رسول الله يا ربي أسباب همش مؤشرين أم حمد أسغى واسطويها. فقال يا نبي الله قل لي لما شئت قال استقف مكان لا تريد لك ولا شيء بيدها. جاهدا على نبي الله مقابله وبيغمبر على ضرر ظفر الذي اواخر النهار مصلحه له مصلحه تدريكي توكيداريتا مصلحه الحداث بعد كم خلق ولادي او عبادت سرور کوي هغه توي مرادنا امن توكيداري والبشيش رسول الله صلى الله عليه وسلم جانب حدث الصلاة إلى الأفضل فجاءوا إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم عليهما وقال كما آل خير من عليه رسل نبي الله صلى الله عليه وسلم وضرب وحفظ الله خالد يعني فقال في مريم جاء نبي الله جاء نبي الله فأسلموا ينظرون يقولون جاء نبي الله فقال يسير حتى نزل جنة لا يشيئا فإنه يحدث عنه إذا كان به عبد الله وسلم وقل في أنجانه يضرب المنطقة عن جمال الذي ينفعه فجاء فيها فجاء الإمام مستمعا في نبي الله صلى الله عليه وسلم فقال غيرانه فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم يقترب له فعجل أن يزعلهم نو تعالوار يقول أنت بدل لها يعني أشتم كار باندي قصب بري خودل كي خودل راغي وهي معه سامان وسروا وسمع من نبي الله بالكار ختم سامان وسروا ثم رجع إلى أهله شابه فقال النبي الله صلى الله عليه وسلم لأهلنا أخرجوا فقال الله وأنا يا نبي الله هذه داري وهذه هذا رامي قال فصل فهدئنا مكينا فلقوا على بركة فلما جاء نبي الله صلى الله عليه وسلم جاء عبد الله بن سلام فقال دوباره مخي القرآن هو دوباره راضيها رسول الله وأنك جاء الجنة وقال علم أن يقول أن سيدنا وسيدي وأهلا وأهلا فالرسول فقال معي قد أن يعلم وأني قد أسلمت وإن يعلم وأني قد أسلمت قالوا فيما ليس بي فأرسل الله فأرسل نبي الله صلى الله عليه وسلم فأرسل عليه فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معشر يقول ويلكم اتقوا الله الذي لا اله الا هو وانتم تعلمون اني رسول الله حقا واني جئتكم بحق قاسم وقالوا ما على وقال قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم قال هذا قال اصلي وشرككم عبد الله بن قالوا بعد وقت ده يوم مقصد على التوريه قول الشيخان توريه وتمالوم وقبل النبي تفوز قول الشيخان وقال من الله قال من قال لا إذا تفتنا ما تفتنا بطانا وتلفوا وسم خلق ذاتي كيها ما كان يجب على رأيكم قال وحاشا لله ما كان يجب على رأيكم قال وحاشا لله ما كان يجب قال يا ابن سلام يخرج عليه فقال يا رجل اتقوا الله والله الذي لا اله الا هو انكم تعلمون انه رسول الله وانه جاء بحق قال فتلقى فأخرجه رسول الله صلى الله عليه وسلم وإذ قال حدثنا إبراهيم موسى قال حدثنا مالك بن أنس بن عبد الله وعمر عن نافع عن ابن عمر عن الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال كان فردا من المهاجرين الأولين مناسبة
شباب ولذلك الله تعالى قال وأخرج من كثير من ولد ولا كم قال إنما هاجري دي ما روستي ليس كهو من هاجر بنفسه نذكر ملتان خاكا مقرنا لك فالبچی دا ډیرو پیسو بانی ګوري هغه ولا بانی د دې ګوري چې کم د نور شابه ځه قال حدثنا سبحان رضي الله تعالى عنه قال ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم تشريب الفضائل ووجد لنا على الغاية من أكثر لم عملناه بعده نجونا منه كفاف الفساد ولذلك عمل سخت اعمالي رسول الله بارك الجند اور اس کو کہتے ہیں ارسل للمعامل اللہ نے نعمت کرے دیا تو کہ نعمت او دار مقابله کی خدا عمل مقابلی دا نعمت مقابله من شکر جبران کے زار اعمال وارد وقال ابي لا والناني عمر اتياتنا بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم وصلينا وصمنا وعملنا كثيرا واستمع على دين بشر كثير مثل ولا تنفصل لا لنا ولا علينا فقال ابي لا نقول لكني انا والذي نفس عمر بيده لا خبرهم ان ذلك قال في عمر الجد تقم اعمالهم كلها ثابت رسل جمسر عباد جونا من القفا رسال فساد نمون لشين صدهم فخبره كيف يترى فقلت ما بدنا بعض والله خير من نبيهما خبر التكفى وبه قال حدثنا محمد بن سلمان وبلغنا قال حدثنا قال رضي الله تعالى عنه من دخل المهاجر قد ان يوم قال الاسلام وعمر على رسول الله صلى الله عليه وسلم الهجرة ما تصل يوم يدرس معنا ووجدنا مكانا فرجع الى النبي وقال إذا ما قال هذا الحديث ليس فاتيكم ثلاثة نوعين فبيعوا ما قال بنا وما قال نوعان فليس فلا ما قال إليه يقول وهذا ولا حتى نوعين فبيعوا ثم بيعوا وبه قال حدثنا أبي عبد الرضوان شابتي قال حدثنا قال حدثنا إبراهيم بن إسماعيل بن بكر رضي الله عنه في حديث وقال كان أبو بكر كان في ذاك المعنى وبه تعارض مخيوي خلق كلامه لما تستوى وجه کرانی کی اس پر دے تو جمع کم ہوتا ہے اس پر دے لے گئے وہ دخل کو دے چورا ہے واپس را ہے ممکن نہ دخل وقت کے عمر جت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور وقت لے گئے لکو خلق کے احوال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال معاذ نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال وجه الى لنا ويوم حتى كان كثير ثم رجعنا فقطعنا وهذا من يضيق علينا بالذات رسد ستر ویلی کېږي چې د یو شي بل څوک انتظار کوي بل څوک د یو شي د هلاکت او د دې څیزونو رسد هغه چې د دې په سر کې کوم د تلو انعام ایستو چې دا دواړه یا هر یو چې راوړي دا معنا هم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایا محمد علیه النبي صلی الله علیه وسلم دې قربانیو کې راولي سي رسد فإذا أجرى فأبدأ بغير يريد نصب الذي في الذي أعلم فأقول من أتى يوم قال أنا لبلا كل يوم على في ذلك من لبني قال نعم قلت له هذا فهل قال نعم فأخذ لبني فقال فحيث قلت لي لبني ومعي إلى ما يعلمها وهذا الذي لا يسر الله أن تتطلق على البني أتعبدت أكثر المصطلحات في سبيل صلى الله عليه وسلم فكتب رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى رضيت ثم تحنى والسلام في ذلك قال مالك على أهل الكتاب فمن جاءوا فلقى فليس لنا فقد حدثنا وما كيف نسي وبه قال سليمان قال الرحمن قال حدثنا فحدثنا إبراهيم بن عبد الله عن عقبة بن وسهل حدثنا عن أنس رضي الله تعالى عنه قال إلى النبي صلى الله عليه وسلم فلما النبي صلى الله عليه وسلم يأتي قبيل غير أبو بكر فقال أو سبيل كده فكده أبو بكر إلى أبو بكر فغلقها
نقيض یو کتر دا دواړه مخلوق کې باغې خلاف ولران کړی و يحيى حدثنا وليد جبدي قال حدثنا زهير قال حدثني ابو عبيد بن عمر بن مسعود قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سمع النبي صلى الله عليه وسلم قال ان ابو بكر تولى هذه الدين والحتى فنقلهما باقي ولا بدل کړو قال حدثنا ابن وهب عن طالب بن عمر بن عائشه رضي الله تعالى عنها وان ابا بكر تزوج امراه في كلمه قال له ابو بكر فلما هاجر ابو بكر مناسبت غیر طلاق ورکو هغه د تللو پلا اتر بیو پلا التربية سوق وشاعر الذي قال دا قديدة كيولي واقوفا رسا كفار دا قريشو دا غمرور المرسية ويليوا وماذا بالقليب قليب بدر ترشوي لخا ماذا في القليب وذكوي كي سوق دي قليب بدر كي من الشيزاء تزينوا أهل دا شيزاء دا أخان نقوف وقت دا أخان وقت اغا خلق دي چه غيبا بخلقو دا أخان وقت خواري اهل الشيزاء او داسې وخت تزينوا بالسلام اذا فات بدا اوخ القومان هو تيخولي وماذا بالقليب في القليب قليب بدر من القينات اهل القينات ذكر دم به غړولي هم مالداران غړي او الشرب جمع الشارب چې شاربين د خمر کرام تحيي بالسلام ام بكرين تحيي حياك الله والسلام ام بكر دخل لك وهل لي بعد قومي من سلام آیا پس د هلاکت د قوم نه هلاک مقدر د سلام شته یعنی مشران ملشو نو بیا سلام څه پیدا ده يحدثنا الرسول بأن نحيا پیغمبر موږ دا خبرې کوي چې موږ واپس ژوند کیږو یو د بعض منکرو وكيف حياه اصداء وهامي اصداء جمع الصدا چې څوک ملکی دا هغه د سر نه یو مارغه پیدا شي هغه چې وایي صدا چې دوی دا قاتل بدل وړي نو چپ شي چې د کم سړي د روح نه صدا جوړ شو د سرنا نو بیا جمع دي کېږي او هم کفر ورته وایي چې کمې کفرې ماتې شي او په ځمکه پرې د خاورې شي بیا جمع دي کېږي حیات بعد الموت نشته وبه قال حدثنا مصطفى قال حدثنا عن سعيد بن ابي بكر رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قال فقرات في على النبي فقلت يا نبي الله وانا ارى فاطمه انا خرجت يا رب الاسلام الله تعالى وبه قال حدثنا عن عبد الله قال حدثنا وليد قال حدثنا لو ورپسې قال حدثنا محمود بن يوسف قال حدثنا ابو بكر قال حدثني ابراهيم قال حدثني عطاء بن زيد قال حدثني ابو بكر رضي الله تعالى عنه قال جاء النبي صلى الله عليه وسلم فسأل عليه فقال ويحك النبي فتشاء شرير فحدث به قال نعم قال رسول صلى الله عليه وسلم قال فهل يستثنى منها قال نعم قال فقال وما ولدها قال نعم قال فما يقال ما يسوى قال فإن الله يذكر عليك شيئا رضوان النبي صلى الله عليه وسلم قال إلى مدينته فقالوا عليه هجرة مناسبة دباغ وبه قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا شعبة قال حدثنا ابو اسحاق قال سمع قال اول ما كان النبي صلى الله عليه وسلم قال الى مدينته اول ما كان علينا ابو عمرو وام مكه فقال علينا عصار قياس وبلال وبه قال حدثنا محمود بن بشار قال حدثنا ابو قال حدثنا شعبة بن اسحاق قال سمع قال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اول ما كان علينا ابو عمرو وام مكه وكان يقولون الناس فقدم الى مساق مع المؤمنين ثم سلم عمر بن الخطاب يقول النبي صلى الله عليه وسلم فقدم النبي صلى الله عليه وسلم كما رايت اهل النبي يفرحون به فراهم في رسول الله كفارهم منصوب ولا بقابل حتى جاء الامام يقول نبي رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن حتى ثلاثه قبل ما في كلام في سوره من المقاتلين وبه قال عبد الله بن قال امنا على عن النبي وقال النبي رضي الله تعالى عنه وانا قال لما رسول الله صلى الله عليه وسلم في سوره الله وبه قال صلى الله عليه وسلم وقل يا من فجر يا من فجر قال نفسك فكان الله اذا اخذت ما يقول كل من مقطع في اهله والموضوع ان يشارك يبدو لي بعد وغرونه كما كتير شو ده على ما يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم حفظ لي لك تحفظنا مثلا او تتقبل مثلا وبارك في صالحها وصدها وسلمنا على حال جبري وقال حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال ابن عمر بن قال حدثني انا غير الله بن عبد الله قال دخلت معه وقال
اسماعيل حدثنا يقول ابي عن عن ابن حدثنا هو ابن زريع عن عبد الله بن عاصم بن زياد فقال حدث عن عثمان رضي الله تعالى عنه فتشهد فقال قال ان الله وبركاته محمد صلى الله عليه وسلم وسلم فاستجاب لله ويقول معنا لما قال به محمد صلى الله عليه وسلم من آمن جی مناسبت اور ظلم جبل فضیلت سے ہاں او کوم سکنا د مهاجرینو کې چې کوم قرآن دې د جوړه سيدران هذا يعني فلقد أدرك الله فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله أكرم خلقه يعني أنه في رسول الله فمن قال فمن يكرم الله إن لم يكرمه والله يجزيك والله إذا أجركم الخير وما أدري والله وأنا رسول الله ما يفعل به خلقه ما يفعل به فأهمني ذلك فحيث الضوئيس ويوم أنا تمرني على الذي فرأيت فحيث رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال ذلك عمله وبه فأحسن عبد الله بن سعيد فأحسن أبو سعد بن عن عائشة رضي الله تعالى عنها وقال كان يوالي من قدره الله برسوله صلى الله عليه وسلم رسول الله ومارس هجرة تبارها فقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة وقد ذلك شويوا فردارا نمرو دا الله دې لو په دخول الاسلام ها إذا كم مشراني ني مشر استبانة كي مشران هو كوي ها قال حدثنا محمد بن مسنى قال حدثنا ابن قال حدثنا عبد الله بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعن ابي بكر رضي الله عنه صلى الله عليه وسلم وعندنا من الناس بما دعا في الأنصار وقال على وجه الإسلام بلغ لمعاذ رسول الله مبارك هجرة مكة الذي جاء فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا بلال يا صاحبي كل مجمع وإن عندنا هذا اليوم وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا إسحاق بن سليمان بن عبد قال سيقول أبي يحدث قال حدثنا أبو سريع يزيد بن محمد الصغيري قال حدثنا رسول الله صلى الله تعالى عنه قال لا تقل رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوم المسجد يعني يقال بالعقل الجواد قال فما فيما أربعة عشر من كما أرسل إلى ملائكة الجاري قال فجاء مستقبل في السلوك فقال قال وضعني رسول الله رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال بين لكن أبي علي وقال فخليفة لحيث أدرك السلام بسلك وقال في الغيب قال فإن الله ببناء المسجد فأذننا على ذلك جاءوا فقال يا من يجعل ثاني حيث سبحانه فقال يا الله إلى الله قال فكان فينا كل سلطان فيه وكل شيء وكان فيه كرما وكان فيه من قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حضرت أبو بكر الصديق لا دينار ورقة فبيت وجهان فسمي صورنا فقد قال فقمنا من المسجد قال الله تعالى يقول الله تفرغ يستجدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم إنه لا خير إلا خير الآخرة أنزل الأنصار والمهاجرين ويتحق المهاجر كان لمن الله لا يسجده وفي قال الذي يبالغ عن قال أحد معطيها عن رحمة يقول الذي قال سيما الله تعالى عن رحمة السائلة وقت النبي بس كان يسجدنا عن قال سيما وعلى أمن الخبري وكي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في المهاجر والمصري وفي قال مناكب تلقي التاريخ ومن أين أرسوا التاريخ لكن كان بيدا حضرت عمر فاروق رضي الله عنه زمانه کې ایجی تاریخ جوړ شوی کله جوړاو نو د کې اختلاف راغی چاوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ولادت نه شروع کړ بنا خو تشبیه د عیسایانو سره چاوي د عیسی علیه السلام د ولادت نه شروع کړ چاوي د وفات نه شروع کړ بنا د خدای غم ورځان ته نه چاوي ته د مبعث نه شروع د چې کوم نبوت ملو شوی په دې باندې دوستان راځي مرګري خو فیصله د هجرت وکړه هجرت نه ولې وکړه ځکه چې د هجرت نه پس د نبی رسول الله دین ډیر خو شوی فتوحات شوی
جهادون هجرت نفس مفروض دی امت تفیدا او مسلمانان داغی نفس دیر شوی او دا رسول اللہ مبارک او دا مرگو تقوی تغییر نفس حاصل نبی اوی چی دا هجرت تاریخ هجرت پر بلوور کرد و چونکہ نبی علیہ السلام و صحابو دا محرم نے ارادہ کرے ہوا ذکر دل حجہ کی ولابوی دعوت ورکر دل حجہ کی فحج کے بیعت عقبت دا محرم نے صحابو تاوی دے شروع دا هجرت دا محرم نمشی ہوا او محرم اشهر حرم جنوبی میاشت دا نو په دې نسبت باندې یعنی معذبه میاشت ده نو په دې نسبت د محرم نشو او د هجرت نه ها او دې په اړه د عبد الله بن مسعود قال حدثنا ابو بكر بن ابي حفص بن عائشة او شمیر د موقت نبی اسلام نو د وفات نه کړي ما عدو الا من مقتل المدینه او مقتل په ربیع الاول کې دي چې کوم وخت نه اراده کړي اشهر حرم محرم اغینی صاحب لهم وبه قال حدثنا قال حدثنا يزيد بن زيد قال حدثنا عمرو بن يعمر عن رضي الله تعالى عنه قال ولدت فرات النبي صلى الله عليه وسلم دام دلیل قال رخصت انصاف تبارها وفي قال ولا محمد الله يعمر فقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم انصر عليه ومن يدعو لمن مات لمن وبه قال حدثنا يحيى بن قال حدثنا ابراهيم لمن مات مرسين بعد زمري اشعار ندي رحم دعاء وقلا سعد بن خولة لها أنا أبي سعد بن مالك عن أبي رضي الله تعالى عنه قال عاد النبي صلى الله عليه وسلم عن حديث وداعي يعني مرض أكبر من مال الموت فقلت يا رسول الله بلغني وجمعنا فأدل الله ولا يدري كذا وكان أتصدق بالرسول بالسيمان قال لا قال أتصدق بسنة خلاص في يوم الله إن من تبلغ الزبير الأمير من أصدق ولا عاد الأمر من الله إبراهيم أن أنتظر البرية تولى الناس من فاستبت بها وجه الله إذا أردت الله يا من تلقى تسلم يأتيه بركة قال يا رسول الله وخلقوا على الخير كانت تخلق السلام على من تقليده وأبيه وجه الله إذا تقليد وجه ورقة فلا تكتب تسمع به بك ويقول بك اللهم اغفر لأبنائه ويقرأ على عليه لكن بعد أن أستاذ الحمد لله ولا دا وجه نه چې هجرت باطل هجرت نه باطل او بیا هم د لوی منقبتنا هغه غریب محروم شو ارض مهاجر کې مخاف نشو کنه ها رسول الله صلی الله علیه وسلم کړه په اجل ان يتوفى دي علی ایمان سره وبرکات باب کیف نبر کی طرف